السلام عليكم حبيباتي، كي عاملين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة مدام فاتي شانيل. اليوم ان شاء الله بحول الله غنقدم لكم جويبات مزيونين كيجيو الجيب، كيقولوا له الجيب ديال التاجر، ونيت الله يعمركم بعدا الجيوبه ديالكم. جيب التاجر كيكون دائما عامر بالزرقات، كيكون عامر بالفلوس. واليوم جبت لكم الجويب ديالنا عامر بالخضيره، بالفليفلات والدجاج والكبيده والفروماج. كيجي جيت رائع كما كتشوفوا. الجويب ديالي كيجي جا رائع، كتجي بنينه صراحة، كتجي رائعة هائلة. كنتمنى تجربوها وديروها، وبغيتكم تجربوا هذا الفيديو ديال اليوم. يلا دابا ندوزو المقادير والطريقة. ندوزو المقادير. عندي هنا الدجاج قطعته طريطفات صغارين، غير شوية على حسب الافراد اللي عندكم في الدار. قطعته وغسلته باللحم بطبيعة الحال والملحه. عندي هنا بصله خضاريه، بصله عادية. هاد البصله راه اي ماكله عندكم في الدار عملتوها شي اكله كما كان نوعها كتزينها، كتعطي واحد المذاق رائع. عندي هنا الربيع، قلت لكم بصله عادية. عندي فلفله صغيرة، عندي فلفل احمر، فلفل اصفر. عندي هنا مشمش كيف كتشوفوا، واحد شوية د المشمش قطعته هكا petits morceaux، وواحد معلقه ديال الحامض. عندي هنا الابزار بالنسبة للتوابل وسكينجبير فقط. عندي هنا الهريسه، معلقه ديال الهريسه صغيرة. عندي شوية ديال الكبده، هاد الكبده كتعطي واحد المذاق. الا كان عندكم quantité كبيرة ديال الدجاج بلا ما ديروا الكبده، كتبقى اختيارية، شنو ما درتو شنو ما كان عندكم بطبيعة الحال. عندي هنا ال fromage mozzarella، عندي هنا زيت العود، la chapelure، جوج بيضات خلطت معاهم شوية ديال الابزار. عندي هنا الطوست، نوريكم الطريقة اللي غنعمل لها الطوست هذا. دابا ندوزو للطريقة ان شاء الله. دابا عملت المقله فيها البصله، ها الخضاريه هذيك العادية، دابا كنقطعها هكايا عادية شحره، نعمل لها ديك التوابل. هاد البصله ما نقولكمش كيفاش كتبنن مع الكبده، عاود كتجي رائعة. هكا مدورة، ندير لها الزيت. كتشوفوا راه درت الملحة هنايا، قياس الملحة كيبقى اختياري كيف كنقول دائما. نعمل ديك التوابل ديالي. شحره مزيان مع البصيله. من بعد ما نشحر رمي لها ديك الدجاجة الكبيرة، خليها تشحر مزيان. ملي تشحرات البصله نعملو لها الفلفله، الفلفله كاملة. الفلافل كاملة اللي عندي، الحمراء الصفراء كلشي. شفتي الالوان كاملة مع اللوينات. شحر باش نعمل ديك الدجاج. شحر ديك الدجاج راه دغيا كيطيب، والكبده شي لوينات. دابا نزيد ديك الزيت ديالي. كتنزل عاود ترمي الدجاج. هاد الشرموله ديالي ديك الفلافل والدجاج وداكشي هما كيطيبوا على خاطرهم، نشد عليهم، غطيها هاد الكاسرونه ديالي ونخلي هادشي يطيب. انا قلت لك على خاطرك. دابا ندوزو للكبيده. ها هي كما كتشوفوا عملت شوية الزيت في المقيله، وعملت ديك الهريسه اللي قلت لكم، نسيت ما قلت لكمش الثومه بطبيعة الحال اساسية مع الكبده. هذه كطيب هنايا. هانتوما عارفين الكبده كتعطل شي، من بعد رميها على داكشي الخليط لاصق. انا كنخلي الثومه غليظة هادي كتبنى. ما عندكش الملحة حيت الهريسه مالحة. كتشوفوا ملي شحر ديك الكبيده ديالي غنرميها على ديك الخليط كتشوفوا باش كيعطيني واحد المذاق حتى هو. نخليو هادشي يطيب على خاطر مع التحريك المستمر، نغطيوه خليه يطيب على خاطر. ديك الكبده كتعطي عاوتاني واحد المذاق. انا قطعتها غليظة، الجيب ديال التاجر كيكون عامر فلوس. بعد ما طاب لي هادشي، شوفي كيفاش تعسل ديك المشماش، طلق المذاق ديالو، الدجاج، الكبده. دابا الفرماج كنقطعو عاوتاني. هاد الفرماج غيعطيه واحد المذاق وغادي يخليه مازال. وعلاش كيقولوا له الجيب التاجر؟ حيت عامر. ها الكبده، ها الدجاج، ها الفرماج، هاد الفرماج عيدوب. هانتوما عملت جوج توستات ياك، وغادي نطلقهم بالمدلك بحال هكا مزيان هكا. نمشيو هكايا هكايا حتى تطلق مزيان، عاد هادي نقطعوها مزيان، خصها تلصق على اختها. بحال هكايا، وما كتقلبش، كتبقى على هاد الجهة بحال هكا. هكا وغنمشيو بهاد الطريقة. هادو راه يتحتاجوا. ها كيفاش كتجي، وحنايا نمشيو بهاد الطريقة ان شاء الله. الخبز ديالي في البيض ديرو في la chapelure مزيان كيف كتشوفوا بحال هكا. حنا غنمشيو بحال بهاد الطريقة ان شاء الله. خليوها تفزق مزيان البيض. وحنا ماشيين في هاد الطريقة ان شاء الله. بعد ما درت ديالي الزيت يسخن كتشوف نمشي بهاد الطريقة غنقلبو. تشوف هادي كيفاش تنفخات كيجيو هكا منفوخين. دابا نقلبها حتى هي مفوحه. ديالنا كيفاش جويبات كيفاش جا كيتنافخوا كيفاش كتشوف. دابا غنقسموهم على جوج هكا، نقسم هاي محلولين شي باش نعمرهم. دابا غادي نقسموهم كاملين. شوف خبيزات، شوف كيفاش جا، والله الا جيب. غنقسمها على جوج ونعمر ان شاء الله. محلولة، شوف محلولين. النهائي ديال الجويبات اللي عدلت لكم اليوم، كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم. صراحة كيجيو جد رائعين. بغيتكم تبارطاجيو هذا الفيديو اللي اليوم مع الاصدقاء ديالكم وتعملوا لي abonner وتضغطوا على الجرس. شكرا بزاف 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 الناس اللي كيتابعوني، كنشكر واحد بواحد. والصراحة انا فرحانة بكم وجيت سعيدة بكم. كنتمنى لكم انا هاد الجوبات درتهم باش ربي سبحانه وتعالى تنتوما الجوبه ديالكم يعمروا بالفليسات وتجيبي انا ان شاء الله بحول الله، والله يسر الامر ديال الجميع. شكرا بزاف على المتابعة ديالكم.